بس اريد اعرف شنو سر هاي المنطقة اللي يحبها الشباب. من المناطق التي لا تنام، الكسرة يم قرقور. اللي يريد يفطر ويسحر بالكسرة، النفر ب8 حبيبي مو ب10، بس يم قرقور اللحم قام يفور. انا اكو كباب دجاج ويا تحتاني مال غنم. بس لا تقول لي تحتاني وطوبه اطفر. ماكو تحتاني وطوبه. الطوبه وين صايرة بالضبط؟ وين؟ ما حد مسويها بالعراق. كيلو كباب دجاج وكيلو كباب لحم ب25. هاي الصينية بيش؟ ب30,000، 20 شيش. الله الله يلك صاصيب بالعالم والمطاعم واهل النفرات ب30 وب20، 20 شيش، وكله عراقي، واهل الشعلة يدرون انا جاي اسولف. هسه نزل لنا العرض ابو 30,000. قرقور وجهه يشع نور. عمار يم قرقور لا تلف ولا تدور. وداعد ذاك العصفور. نبدي بالكباب مال قرقور. يابا الاكل بهيك مناطق شعبية يسوي لك واهس. على البطاطا ذاك لازم تجي مبدل. انطر رايك. عندنا هذا صاحبنا شوية مثقف، هذا عندنا اليوم اجى من تركيا. ابي فول كباب. والان فقره الشاي. صباح الاحساس لاجمل ناس، صباح الحنان والذوق يخلي الزعلان يروق، صباح لاعز واغلى مخلوق عند المعلم جرجور وعند الحاج علي. طبق مصر مو الكسرة. عايز تاني؟ إيه اللي عندك؟ ايه لا اللي عندي كتير. يابا عالم هواي تحكي، يقولوا لي شنو هاي الصور اللي خالها لي ورا ريال مدريد والزارة. شوفوا لي اخوي هنا. هاي الزعامه من تجي في 20 سنة اللي قدام. اليوم كنت يم مطعم وقصابة قرقور صاير بالكسرة مجاور قص السيد.